درسنا اليوم أيها الأصدقاء مختلف عن درس يوم أمس، أننا في البداية نحدد المجلد الذي سوف يحتوي الملفات التي نطلب أن تنسخ إليها. لدينا مجلد AAA. عند بداية البرمجة يطلب مننا تحديد أين تريد أن أنسخ لك الملف. عندما نحدد أننا نريد هذا المجلد يظهر لدينا نافذة أخرى تحدد لنا ما هي الملفات الإكسل التي تريد أن تنسخ إلى المجلد السابق. عندما نحدد ونعطي أوكي نلاحظ أن المجلد AAA يحتوي على الملفات التي تم نسخها. البرمجة بسيطة جدا. تقول في البداية أنه لدينا المتغيرات الافتراضية، ونقول أننا سوف نغير عنوان النافذة التي سوف نختار منها المجلد، وفي هذا السطر نحدد مسار هذه النافذة. أما السطر التالي نحدد أننا لا نختار إلا مجلد واحد، وثم يطلب إظهار هذه النافذة. يتم تحديد المستخدم للمجلد المطلوب. الخطوة التالية تقول إذا تم تحديد المجلد المطلوب نقوم بعملية معرفة مساره. هذه البرمجة تطلب مسار البرنامج. أما الأسطر إذا لم يتم تحديد تظهر رسالة تقول أن المستخدم لم يحدد المجلد. فإذا نحن الآن حددنا المجلد، ننتقل إلى الخطوة التالية التي تظهر لنا نافذة لتحديد الملفات، وهذه النافذة نغير عنوانها ونحدد مسارها ونطلب أن يتم تحديد عدة ملفات. والخطوة التالية هي إظهار هذه النافذة، ومن ثم الإف تقول إذا تم تحديد الملفات تبدأ الفور بعملية حلقة. هذه الحلقة تأخذ الملف الأول أو تأخذ عدد الملفات التي تم تحديدها وتذهب إلى المجلد المطلوب. إذا لم يكن مؤنشأ تنشئه، وفي آخر سطر يتم عملية نسخ الملفات الموجودة في الذاكرة بنفس الاسم إلى المكان الذي تم تحديده. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جميل ومفيد مثل هذا الدرس الذي يعالج موضوع أننا نأخذ أو نحدد أولا مجلد يحتوي في نهاية البرمجة على ملفات إكسل تم نسخها من مكان نحن حددناه. فإذا هذه الأسطر تحتوي على نافذة أولى ونافذة أخرى. النافذة الأولى هي تحديد المجلد الذي سوف يحتوي الملفات. النافذة الثانية هي تحديد الملفات أين هي موجودة في أي مجلد. عندما ننقر أوكي تؤخذ هذه الملفات وتعمل عملية حلقة الفور لكي تنسخ إلى المجلد المطلوب. شكرا لمتابعتكم. معكم مبرمج جوزيف قصفصون. نلتقي غدا بإذن الله.